سيد ولد سيد ولد رزق اللهم صل على محمد وآل لا تبقى محمد وعلى آل سيدنا راسه. أين الله أكبر هو باشا؟ الله أكبر الله أكبر خطأ الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. يا مكتم به خطأ يجري خذ برونا سيد ولد قال سيد في ذوق الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هو الإسلام عندك لا الله أكبر الله أكبر يبينه الله أكبر. ما شاء الله قولي أخواتي جنازة هل وش أخوتي كاكا هذا شقته الله ماني برز ماني عزابي قبل لو من دار خاويني تم شاكا لو باراني وصان تم شاكا انك يا ريسكا الله أكبر. صل على سيدنا محمد سيدنا بس يوم وعلى آله وصحبه وسلم. خلاص فرق بين السرة خالي وين؟ لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد ولا وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر يا كيف يفشل الله أكبر بس الله أكبر الله أكبر الله أكبر لك وليت أخوانا اللهم يتهوش أخوي يعني. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أي ما شاء الله الله خيلك. على سيدنا ها؟ محمد وعلى خيلك. الله يروح عزمت له أخوي قولها زور منياتك ليش ها خيلك يعني برست مشاه ها اللهم صل على هل وش سيدنا أخوتي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فأتي قد استعشلت يا رب العالمين إخوان. وهذا يا ربي ما تشدي لك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. خيلك تعساك نص تاي قطعتنا خل الله أكبر. بدي داش راسك لا شده الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. خيلك سيد ولا سيد قطعتهم